وسهل والله يا اخي ما عاد اقدر اوصف لك. يا اخي لا توبه السيل حق البارح يبغى يشلنا، والليله جاء سيل يبغى يشلهم، وفي غبال دخل على القروشات وشال زرايب، وجاء لما فوق القبور تحت القدم السيل، والليله ردف، والبارح قد طبرك الكريف يبغى يقصعب هذاك وذاك فوض، وجاء مطار الليله ويبغى يبهذل بنا وقد طبقه، والغرف هذه الحين حقنا تحصلها حق هالبار كله كل واحد بطاسته، الضواس والمغارف وبقع. المهم لا تتكلم لا تتكلم، يعني احنا في حاله يرثلها. طبعا بعد ذلك انقطاع الخط الدولي بين برق وحول وقبل انقطع، لان خلاص ما عادش الا حاجه. هبوا قبل قليل عندنا صقر